السلام عليكم خوتي. اليوم عندنا زوز ثلاثة ثلاجات مش زوز. هذيتي باش نحو منها الموتير البيت الثلج نتاعها، هذيتي خاطرها هذيتي خردة اصلا ما عادش تصلح ولا حاجة، خاطرها مضروبة، حتى البيبان نتاعها مطبقين، البيبان نتاعها ماشية مسوسة طيبة اصل ومسوسة من اللوطة. به خذيت السامسونج هذه اللي هي سامسونج non frost، لكن ولا صارت عادية، خذيتها carcasse فقط، لاعبين فيها كثير حتى ريحتها زفرة. به هذه ثلاجة سامسونج، هذه الأولى ثلاجة سامسونج، وهذه ثلاجة سامسونج الثانية، حتى هي خذيتها صندوق فقط، تقطيع كل اكسسوارات اللي فصها كلها شالوها، يعني متشالة نحاها كل، قاعد كالوطنية كو. به القطايع نتاع هذه، القطايع نتاع هذه بالثلج، هذا بالثلج هضامتي، والحصيرة هذه والموتير باش نحطهم في الثلاجة هذه، والقطايع نتاع الثلاجة الأخرى عندي ال condenseur هذا، الاكسسوارات هذا وال condenseur هذا، هذاك باش نحطها في ال gris، وهذا باش نحطها في البيضة. وعندي الموتير نتاع هذه، هذاك الموتير اسمه كويس LG، الموتير تاعها LG كويس، un quart 1:4 un quart، باش نحطها في السامسونج البيضة. والقطايع نتاع هذه باش نحملها بالثلج اللي هي داخلية هيك، واللي تحت هذيتي super congélateur هذه كيف كيف باش نحها نحطها في السامسونج البيضة. هذه ما باش نحطوا لها القطايع نتاعها، هذيتي باش نحطها في هذه، القطايع الاخرين باش نحطهم في الثلاجة هذه. هذه عندي زوج ثلاجات سامسونج من احسن ما يكون، زوج ثلاجات، ثلاجة سامسونج nouveau nouveau، ثلاجة سامسونج nouveau nouveau، وثلاجة سامسونج nouveau فقط. هذه nouveau nouveau، مش عارف ليش الصنايعي اللي قبلي نحى لها كل شيء، شال كل شيء اللي فيها. هذا النوع هذا بالكارتة، النوع هذا بالكارتة، ها الكارتة شالها اصلا، لا يخرب بيته الكارتة فقط بحق ثلاجة. هاك هو بحولها امورنا 100 100 ان شاء الله.